ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بك، كيف الحال؟ بخير والحمد لله. من أين جئت يا أخي؟ من بودا. إلى أين تسافر؟ أسافر إلى مدينة بدنة. لماذا؟ أنا أريد أن ألتحق بالمدرسة الإنجليزية. هل أنت تستطيع أن تقرأ القرآن وتتكلم باللغة العربية؟ ماذا أفعل؟ إن أبي قد أمرني بالالتحاق بالمدرسة الإنجليزية. يا سفاه، ألا تعرف ما هو القرآن وما هي اللغة العربية مع أنك مسلم؟ ماذا أفعل؟ إن أبي قد أمرني بالالتحاق بالمدرسة الإنجليزية. هل معك أبوك؟ لا، هو في المنزل. اذهب الآن إلى منزلك وجئ به إلينا. نعم، سآتي به الآن. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ طيب. هل هذا ابنك؟ طبعا إن هذا ابني. أين يدرس وماذا يتعلم؟ إنه أكمل المرحلة الابتدائية والإعدادية بالمدرسة الرسمية في قريته، والآن يسافر إلى بطنة للالتحاق بالمدرسة الثانوية الإنجليزية. هل أنت لا تحب أن يقرأ ابنك القرآن الكريم ويتعلم اللغة العربية؟ لأن القرآن كتاب الله وكتاب ديني لنا لهداية جميع الناس، وفيه كل أسرار العمل وقانون لقضاء الحياة. وأما اللغة العربية فلها أهمية كبيرة ومكانة مرموقة في الإسلام، فقد اختار الله تعالى اللسان العربي لحمل الرسالة الخاتمة، كما قال تعالى في القرآن: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال تعالى في موضع آخر: وهذا لسان عربي مبين. وما إلى ذلك أن اللغة العربية هي من الدين، ومعرفتها تحمي من الوقوع في الشبه والبدع، وتعلمها سبب من